تاعو، دار فيديو مع الام تاعو، سلكونا رانا في السبيطار. يا ودي automatiquement حنا نروحوا درنا معاه روبورتاج، صرخة باش كيما فين نخدموا normal، راك فاهم؟ ايه، العاده. لقيتو تماك عايش la belle vie، لقيت يماه متهلين فيها très très bien، لقيتو هو خالصين عليه اوتيل قلب الحبة كيما l'aéroport. واش خاصك؟ ما خاصك والو. Mais le problème qui se pose انه السيد هذاك قبل ما دخلت ليه، قبل ما نروح ليه انا باش ندير معاه la vidéo، كان تماك تاع السفارة المغربية راح ليه. صادم. بعد نجاح عملية إنقاذ الحاجة المغربية في مستشفيات الجزائر، هكذا ابنها المغربي يرد خير الشعب الجزائري. رانا ربي الحمد لله. باش قاموا بك هنايا؟ الله ينعى الشيطان، الله ينعى الشيطان. قام واحد الوقفة كبيرة بزاف، الله العظيم. اذا كنتساوى الخاوه مع بعضهم، زعما الخاوه هي هذه. قاموا بك هنايا؟ بزاف بزاف بزاف، بالكبير ديالهم، بال sécurité ديالهم، بالممرضه ديالهم، كل شيء قاموا معايا. أنا حشيتها لكم وضحكت عليكم. بدون خجل يصور فيديو مباشرة بعد لقائه مسؤولين في سفارة المغربية. بعض الشعوب في صدمة، خاصة الشعب السعودي وشركة السعودية للطيران يشعرون بالإحراج. الشركة سعودية كانت طلبت الهبوط الاضطراري لإسعاف الرعية المغربية، لكن اللئيم وخدمة لأجندات إسرائيلية قام برمي كل الأعراف والقيم الإنسانية مقابل إرضاء أسياده المرضى بحمى الجزائر. الحمد لله، ذي الكرامة ربي، الحمد لله. باش قاموا بك هنايا؟ الله ينعى الشيطان، الله ينعى الشيطان. قام واحد الوقفة كبيرة بزاف، الله العظيم. اذا كنتساوى الخاوه مع بعضهم، زعما الخاوه هي هذه. قاموا بك هنايا؟ بزاف بزاف بزاف، بالكبير ديالهم، بال sécurité ديالهم، بالممرضه ديالهم، كل شيء قاموا معايا. الحمد لله.